السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسبب حشرة صغيرة حجمها من 4 ل 7 ملم فقط، فرنسا بتعلن حالة الطوارئ العظمى في البلاد، وبترفع حالة الاستنفار إلى مستوى حالة الحرب. البلاد كلها وجميع المؤسسات في حالة تأهب قصوى واستنفار عام. الشعب كله مرعوب، والسياحة اتأثرت بالسلب، والخوف القادم هو فشل بطولة الأولمبياد التي تنظمها فرنسا في 2024، يعني تقريبا بعد 10 شهور. الحشرة التي ابتلى الله بها الفرنسيين هي حشرة البق، وبق الفراش تحديدا. حشرة البق دي لا بتطير ولا لها جناحة، ولونها بيميل للون البني وبيضاوية الشكل. بتعيش حشرة البق على مص الدماء من أي كائن حي، وبتكثر في البلاد الغير نظيفة، وبتزيد أكتر في حالة وجود الحيوانات، وخصوصا الكلاب والقطط، واللي هي موجودة كتيرة جدا في فرنسا، وتقريبا كل بيت فيه قطة أو كلب. بتمص هذه الحشرة الدماء أثناء الليل، وبتسبب الحكة الشديدة والحساسية والإرهاق بسبب عدم النوم، بل ممكن تطير النوم من عينك وتصيبك بالإرهاق والتعب لعدم القدرة على النوم، لأن الحشرة بتتغذى على الدم، خصوصا أثناء نوم الإنسان ليلا أو نهارا في الغرف المظلمة. وشوية معلومات كده على الماشي: حشرة البق دي بتضع حوالي 200 بيضة طوال فترة حياتها، وبتحتاج في المجمل من 2 ل 3 لكي تكتمل دورة حياتها. يستطيع بق الفراش العيش من 12 حتى 18 يوم بدون طعام، ويكفي وجود أنثى واحدة بس بالمنزل لكي تتواجد بؤرة إصابة جديدة. أيضا تنتشر أكتر في وجود القوارض إن لم تجد إنسان تتغذى على دمه. وتكثر الفئران أيضا في فرنسا وخصوصا باريس، وأصبحت الفئران صداع مزمن أيضا فيها. والمشكلة أن البق دي حشرة مستفزة جدا، بتنشط في الليل وتختبئ في النهار، وبتعيش في الأماكن التي ينام فيها الإنسان، في السرير والأثاث وأماكن النوم عموما. ومشكلتها الكبيرة إنها بتقاوم المبيدات، وزادت صعوبة مقاومتها في باريس بسبب منع تداول المبيدات في فرنسا، لأن ضررها على الإنسان أكبر. وفرنسا داخلة على بطولة الأولمبياد، والوقت قليل على البطولة ومش في صالح فرنسا، ولا يساعد فرنسا على القضاء على انتشار تلك الحشرة في البلاد، حتى إنهم وجدوها في كراسي المواصلات العامة والخاصة والفنادق والأماكن السياحية، وهو ما أثار موجة من الخوف أن يحجم الناس عن القدوم إلى فرنسا للسياحة. والتفشي الكثيف لها بتلك الأماكن يصحب في غالبية الأحوال رائحة مميزة تنبع من أماكن تجمع الحشرات. ومن مشاكلها إنها ملهاش أعشاش ولا جحور معينة زي النحل أو النمل، ولكنها تميل إلى التجمع في أماكن اختباء متعددة. ومن علامات وجودها في المكان الصدأ المائل للإحمرار لبقع الدم بسبب عض البق على الملايات والمراتب، وهي تتغذى على الدم بثقب الجلد بمنقارها الطويل المجوف الذي تسحب من خلاله الدم زي البعوض، لكنها أشد، وتحتاج الحشرة الواحدة إلى قرابة 10 دقائق حتى تشبع من مص الدم. والمشكلة أن الإنسان لا يشعر بها مباشرة من أول الأمر، وغالبا لا يراها الإنسان، بل لا يرى إلا أثر اللدغة فقط، وهي غير ناقلة لأمراض أخرى، وممكن يكون ده الجانب الإيجابي في الأمر، لكنها مؤذية وتسبب القلق للإنسان والحيوان والطيور. أما بالنسبة لأذيتها للجلد فعلاجه سهل جدا بوضع الكريمات أو المحاليل الملطفة ليه، لكن في الغالب بتخلي الإنسان من المستحيل إنه ينام في وجودها. والشركات التي تقاومها ربما لا يكفي رشها بالمبيدات، بل أحيانا تحتاج إلى التخلص من المراتب والمفروشات كلها لصعوبة التخلص منها، حيث تتسلل إلى الداخل، ومن الصعب رؤية بيض البق بالعين المجردة. لذلك لابد من رش الأماكن لاحتمال وجودها في أي مكان، وهي لا تعيش في الأماكن النظيفة، لكن لو انتقلت لأي سبب إلى مكان نظيف بسبب تواجد الطعام أو الحيوانات فيه، فإنها تعيش فيه وتتغذى على دماء الكائنات الحية. وقدمت بعض الشركات نصائح للناس لمحاولة مقاومة الحشرة، ومنها غسل المفارش والملايات بالماء الساخن وتجفيفها تحت أشعة الشمس، واستخدام المكانس الكهربائية لتنظيف الأماكن المحيطة بالأسرة والستائر وحواف الغرف والسجاد باستمرار، وكذا فحص الأثاث المستعمل والتأكد من خلوه من بق الفراش عند اقتنائه، وسد وإصلاح الشقوق في الجدران، وكذلك التهوية الجيدة للمنازل. وأظهرت صور ومقاطع فيديو تم تداولها بكثافة على مواقع التواصل الاجتماعي لحشرات بق وهي تتحرك بكثافة في المترو والحافلات المحلية بالعاصمة الفرنسية، بل وصلت للقطارات عالية السرعة بين المدن، بل وصل انتشارها المطار باريس شارل دي
ريغل، وهو ما سبب موجة من الذعر في جميع أنحاء البلاد ووصل حد الاشمئزاز كما وصفته صحيفة الجارديان البريطانية نقلا عن صحف فرنسية محلية. ودعت بلدية باريس من أيام قليلة الحكومة إلى وضع خطة لمكافحة بق الفراش، كما استدعى وزير النقل مشغل القطارات والحافلات في محاولة لوضع خطة لمنع تكاثر هذه الحشرة الضارة في وسائل النقل العام. وحسب موقع CBS الإخباري تم الإبلاغ عن الحشرات الصغيرة لأول مرة في الفنادق وشقق الإيجار في جميع أنحاء المدينة. وشعر أحد سائقي قطار المترو بالفزع عندما وجدها في المترو، فقام الركاب بتصوير الحشرات ونشرها على مواقع التواصل الاجتماعي. والبعض خاف من الجلوس إلا بعد فرش أكياس أو ملابس قبل الجلوس ثم رمي تلك الملابس أو التخلص منها. كذلك الدولة بتناشد الناس إن أي ملابس أو فرش موجودة فيها حشرات لازم تترمى فورا في أكياس القمامة. والفرد النهاردة علشان ينظف منزله بيدفع حوالي $500 لشركات النظافة، لكن بدون جدوى، والحشرات بترجع مرة تانية. فرنسا اليوم يا سادة عاجزة أمام تلك الحشرة وتحتاج إلى شركات كبيرة جدا في مقاومة الحشرات، لأن المجهودات الفردية من الصعب إنها تنجح، وخصوصا إذا كان الانتشار بشكل كبير اليوم كما نراه. سبحان ربي يرينا ضعف الإنسان مع تقدمه العلمي وحضارته التي يتغنى بها. ربنا سبحانه وتعالى بيرينا بأم أعيننا إنه قادر على إبادة البشرية كلها بأقل الحشرات وأصغر المخلوقات، وما يعلم جنود ربك إلا هو. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. هذه فرنسا التي يتغنى العالم بحضارتها ورقيها عاجزة تماما أمام تلك الحشرة. الله يعلمنا أنه لو أراد إهلاك الكون لا يحتاج إلى أعاصير وزلازل وبراكين، بل يكفي حشرة. وما قصة النمرود عنا ببعيد، حين طغى وتجبر أهلكه الله ببعوضة. وقوم عاد الذين قالوا من أشد منا قوة أهلكهم الله بالريح. وقوم فرعون لما طغوا وبغوا أرسل الله عليهم سيل من الحشرات حتى أعلنوا ضعفهم وعجزهم وأقروا بقوة الله الخالق. فلما كفروا بربهم وقالوا لموسى مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين، فكان العقاب فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. وإذا أسقطنا عذاب قوم فرعون على ما يحدث اليوم نجد تشابه كبير بين حالة قوم فرعون وما يحدث اليوم في فرنسا. كان فرعون وقومه يتحدون الله ويحاربون الله ويحاربون نبي الله موسى وهارون ومن تبعهم، حتى قال فرعون أنا ربكم الأعلى. وتحدى فرعون موسى أن يبني برجا مرتفعا ليرى إله موسى كما ادعى المتجبر المتكبر المتغطرس. وفرنسا دولة علمانية تنكر الدين وتحاربه، فهي دولة نسبة رفض الدين فيها عالية جدا وفيها نسبة من ينكرون وجود الله مرتفعة جدا. لذلك نجد نفس نوع البلاء الذي أصاب قوم فرعون وهو ما أرسله الله عليهم اليوم. فهل تعتبر فرنسا وتتراجع عن محاربة الدين بل العقائد كلها؟ وهل يتعظ الناس ويعودون إلى خالقهم ويعترفون أنهم ضعفاء أمام قوة الله الخالق؟ هذا ما سوف نراقبه في الأيام القادمة،
وإنا منتظرون. اللهم اصرف عنا البلاء وعافنا وأمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وحال شعوبنا. رب نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. وأخيرا لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وكذلك متابعة صفحتنا على الفيسبوك، وكذلك دعمنا على الباتريون والبيبال لدعم وتطوير واستمرار القناة. وسبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.